أنا أريدك تبدل هذا المحبس بحلقة زواج. أجيك من الأخير، أنا مال أتزوج، هاي طلعيها من بالك. بس راح أكتب تقرير أنت تشتغل ضد القيادة والحزب. يا ربي رحمتك ورضاك علينا. ترى ذولا مجرمين وقتل. السلام عليكم رفيق ابو عروبة. الامام الصادق عليه السلام يقول رحم الله من احيا امرنا. هذا شهر محرم، شهر الامام الحسين. وين القيادة والحزب والثورة؟ شو ورطك؟ اسويه يعني اسويه. شنو؟ مجلس عزاء الامام الحسين عليه السلام. وين مكان الموكب؟ هذا مكان الموكب. والله لا انعل والديهم، والله لا ترشي القاع بجثثهم هالولد الكلب ذولا. إلى صيحة عواطف هاي لا دعوة. اليوم بالليل إن شاء الله كلهم بالقاع. أم أستاذ هادي. من سوى الثواب؟ من سوى الثواب؟ يلا يلا شنو؟ روح اقعد.